تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. الآن يعني لا تفهمني خطأ، الحمد لله، لا أذكر والله مر علي يوم لم أقل هذه الآية في الصباح والمساء تمجيدا لله، وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولد. هذا من أعظم الثناء الذي أثنى به الخلق على ربهم، وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولد. جد هنا بمعنى حظ، بمعنى نصيب، بمعنى مقام، وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولد.